السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذه القناه. مرحبا بكم عندي في القناه ومبروك عواشركم، عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم الصحة والسلامة وطول العمر يا ربي ومغفرة الذنوب. هادو بعض الموديلات اللي خيط في هاد العواشر، كنتمنى يعجبوكم ان شاء الله. هذا مخور مفصل بالطريقة ديال قصة اميره او la coupe princesse. الفيديو ديالو غتلقاوه فيديو قبل من هذا. هانتوما finition ديال العنق، كذلك راه المخور مديور بسيور، يعني بالحزام في الجوانب. بالنسبة للتبطين لصقته ب vaseline double face. وبالنسبة لليدين كما شفتوا قبل راهما فينيتهم بليد. بالنسبة للجلايل طويت غير نص، هذا نص سنتيم، يعني قياس داك السورجي وخيطت عليه. الموديل الثاني هو بيجامه بالدونتيل كما كتشوفوا، نص طوق دونتيل مخدوم على نص طوق الكمام، وكذلك في الكمام مع التبطين كذلك. وهادو زوقت بهم النص طوق، شديتهم بالخيط بالليبره والخيط. بالنسبة للثوب فهو خيط. البيجامه الثانية كذلك بالدونتيل، لكن هذه درت لها هذا الشكل هذا بحسب البابيون. داك الخضيضر هو اللي كاين في الثوب كما كتشوفوا، وكذلك بالتبطين في ال col. بالنسبة لهذا الدونتيل راني ما درتش القطعة، ثم راني غير حطيت الدونتيل وخيطت على التبطين باش ديتو في التركيز. وكذلك للاكمام فيهم كذلك الدونتيل. بالنسبة للموديل الاخر هو كولون كما كتشوفوا، وكولون عادي غير هو كيتقبط في الرجل. صراحة هذا النوع ديال الكولون ما عرفتش سميتو، يعني كيجي pratique في اللبسه، يعني كيتقبط في التحت من الرجل. هنايا السروال راني خدمته في ليكرا رقيق كما كتشوفوا. بالنسبة للموديل الاخر كاين عندنا جبردور رجالي طويل مخدوم في المليفه رقيقه. بالنسبة للعماره كاينه في الصدر، وكذلك في الكمام الدولاره والدبانه كما كتشوفوا في الكمام. بالنسبة للخدمة فيها سفيفه وطرسان ومفتل كما كتشوفوا. العمارة كاينه غير في النص طوق ومهوده، الباقي مهود بالدبانه. كذلك الرجلين السروال مخدوم بالسفيفه وكذلك بالدبانه، خدمت quatre fils ومجموع بعقده عين وعقده، عقده جاكار رقاق كما كتشوفوا. وكذلك الفتاحي حتى هما مجموعين بالعقيدات. خدمة رقيقه يعني مفتله وطرسان. بالنسبة للموديل الاخر كاين عندي عباية، عباية moderne، نتوما فيها الدونتيل في الكمام كذلك بالباندا، وكتجي هكاك croisée بصديفات، وعندها ال doublure، عندها يعني deux pièces كما كتشوفوا. راني شديت درت ليها الطرطقات في هذا باش ما بقاش يهرب، حيت التواب كيزلقوا مع بعض. الكمام جاو ب les fronces فوق الكتاف، وبالنسبة لهذا جاية محلولة حتى لتحت وطويلة كما كتشوفوا. ال doublure حدو النصف، الباقي هبطو غير بديك باش ما تجيش ثقيلة، يعني قياس السرجي. وبالنسبة لتحت كيجي simple ما فيه حتى يعني détail. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منه، تشوفوا بعض يعني الموديلات اللي خيط. وكذلك عيد مبارك سعيد، نتمنى تكونوا بالف خير وعيدكم مبارك.